حبايب قلبي يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طمنوني عليكم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. النهارده كده يوم خفيف على قلبكم. لو انت جديده الكل اشتركي في القناه عشان يوصلك كل فيديو انا بنزله جديد. النهارده بقى هنتكلم على البراد. سالت كتير قوي على البراد. ده بيتحط على النار. طب انت مش خايفه لما حطيتيه على النار؟ طب مش ممكن يتكسر؟ طب مش ممكن مش عارفه ايه. فجالي اسئله ياما قوي في الموضوع دوت. فانا طلعت عملت فيديو عن البراد فقط لا غير. احنا النهارده هنتكلم على البراد بس. لا يا جماعه، البراد مش هيتكسر. طبعا الكنكه كان لسه ما جربتهاش معاكم. لا، الكنكه دي عايزه اقول لكم ان هي اخفف من البراد وبتتحط على النار وتحفه جدا، شيك جدا. وبصوا يعني في تنظيفها سهل قوي قوي لان هي يعتبر ازاز. عايزه اقول لكم هم حلوين قوي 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 فوق ما تتخيلوا. ما بيتكسروش، ما تخافيش منهم. اهم حاجه ان انت تحافظي عليهم. يعني مجرد ما انت هتمسكيهم طبعا باي حاجه عشان هم بيبقوا سخنين جدا زيهم زي الاستانلس والالومنيوم. فامسكيهم بقى عندك مساكه، حته قماشه، شوف زي ما انت عايزه تمسكيهم امسكيهم. انا بمسكهم بالمساكه السيليكون. وبيطلعوا عادي يعني السخونيه ما توصلش طبعا بالمسكات السيليكون. بس وبحط جنبي اللي هي الخشب عشان خاطر تتحط عليها اول ما تطلع من على النار، يا ترجعيها على البوتاجاز. يعني هي حاجه من الاتنين. ما ينفعش تحطيها على سلم عليهم، قول لهم بحباحه يا خالتات. اللي هم بحباحه. ايه الضحكه الميصه دي؟ قول لهم بحباحه. ماشي. هنا اهو بصوا انا بوراكم حطاه على النار اهو، الحمد لله مفيش اي حاجه. يعني هو محطوط على النار. هنا جوجو كانت بتصور، هي اللي بتصور، هي اللي باينه عشان هو في عكس ضوء. خلي بالكم يعني هو بيعكس. لو انت مثلا بتصوري او حاجه خلي بالك من الموضوع ده لان هو بيعكس يعني بيبينك، يعني انت بتباني فيه. بس اهو على النار اهو بمسكه بالمسكات السيليكون وحلو جدا والحمد لله. يعني مفيش اي حاجه، ما تخافيش منه. انا برضو في ناس كتير قوي بتخاف برضو من البايركس الصواني اللي بتتحط في الفرن. عايزه اقول لكم في كمان طاسات بتتحط على النار. عايزه اقول لكم لا والله العظيم بتطلع حلوه قوي وشكلها شيك كده، يعني احلى من الالومنيوم والحاجات دي. بس طبعا لازم تحافظ عليها جدا. ما ينفعش تتحط يعني مثلا الرخامه فيها ميه، ما ينفعش ان هي تكون سخنه جدا وانا اطلعها على الميه على طول مباشره. يعني حطها على الرخامه وما اخدش بالي، لا طبعا لازم تاخدي بالك. طلعيها على البوتاجاز. يعني انت طلعيها على البوتاجاز. عايزه تطلعيها على الرخامه تطلعيها على الرخامه، بس تحطي الخشبه اللي هي بتاعت اللي بتحافظ على الحاجات السخنه وكده. نسيت اسمها خالص، راح عن بالي دلوقتي. هنا وكمان بعمل معاكم النسكافيه. انا وجوجو ومجوجو. فقلنا كده اعمل نسكافيه عشان خاطر اكد لكم يا جماعه. لا والله حلو جدا، تحفه. انا بحب يا بنات اعمل نسكافيه نص ميه ونص لبن. ما بحبش احط كله لبن عشان بيبقى طعمه اكنك تشربي لبن صوفي. فانا بحب طعم المراره، يعني نعيش مراره يعني المراره اللي احنا شايفينها في حياتنا لازم ندوقها كمان في النسكافيه. هنا انا بقول لكم بشرب مصر كافيه بعيد عن المقاطعه خالص وتحفه. انا دلوقتي ما بعرفش اشرب نسكافيه العادي. يعني انا لما بروح عند حد مثلا وبيجيب الكياس العاديه مثلا وبشربها ان انا مضطره ان انا اشربها. لا ما بتعجبنيش خالص خالص. ده بقى جميل جميل تحفه يا بنات، تحفه وبيعمل فوم تحفه. بس كده يا بنات. النهارده بس طبعا اكلمكم في الكاتل في الكاتل ايه في البراد البايركس والكاتل البايركس. برضو في ناس كتير برضو بتخاف منه. عايزه اقول لكم جميل جدا. قعد عندي اربع سنين ونص ولسه بايظ بقاله في حدود 4 شهور. بس ان شاء الله هصلحه. عايزه اقول لكم تحفه جدا وما شفتش احلى ولا انضف منه. يعني في نظافته تحفه. يعني امي انا عندها اللي هو الاستانلس من جوه بيرم رواسب. صعب تنظيفه جدا طبعا. لو انتم مجربينه طبعا عارفين الموضوع دوت. فهو صعب خالص في تنظيفه. النهارده بقى كلامنا كله على البراد، كلامنا كله على البايركس والبراد. عايزه اقول لكم بقى يعني البراد تحفه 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 تحفتين وجميل جدا وشيك قوي. بصوا انا حطاه على البوتاجاز كده بعد ما امسحه. بصوا بقعد ابص له كده، ايه ده؟ انا خايفه انا اللي اديله عين كده اخليه يتكسر. من كتر حلاوته. لو انت بقى جديده ما تنسيش تكبري عيله دودو، تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس. بجد وجودك في قناتي يعني ده شرف ليا وحاجه تهمني. بجد انا بحبكم في الله. اهم حاجه ما ننساش نصلي على النبي في الكومنتات عشان نكسب انا وانتم حسنات. وصلي على النبي برضو يعني في سرك، لو مش هتصلي في الكومنتات يعني صلي على النبي في سرك. واستغفري ربنا كتير. وربنا يا رب يا رب يعني يرحمنا في الايام اللي احنا فيها ديت. ان شاء الله كلنا طبعا ستات بيوت وعارفين ان الدنيا صعبه علينا كلنا. فان شاء الله ربنا يرزقنا جميعا ويرزق جوازاتنا برزقنا. ويرزقنا يا رب برزق عيالنا كده الصغننين دول الحلوين. وربنا يرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه. و واللهم برضا وسلام على اهل فلسطين. ربنا يا رب يصبرهم على اللي هم فيه ويقف جنبهم ان شاء الله باذن الله. الفيديو بتاعنا صغنون وبسيط جدا. النهارده احنا بنتكلم على البراد.
حلو قوي. حاسه ان انا رغيت معاكم كتير مع ان الفيديو صغير، بس والله العظيم يا بنات بجد تحفه. كلمه تحفه دي شويه عليه، تحفه تحفتين تلاتة اربعة. بصوا بقى شكله في التصوير وانت بتحطي جميل. هو خلي بالك هو حلو في التصوير وبره التصوير، يعني هو حلو في التصوير وبره التصوير، هو تحفه جدا. فيا رب الفيديو يكون عجبكم. الفيديو بتاعنا صغنون جدا مفيهوش اي افتكاسات، احنا بس بنتكلم على البراد عشان جالي تعليقات كتير فقلت لازم اطلع لكم فيديو عن البراد. اي حاجه بايركس حلوه جدا بس لازم تحافظي عشان عليها. نبقى متفقين يا بنات ان البايركس لازم تحافظي عليه على قد ما تقدري. ما ينفعش يكون هو مثلا سخن جدا وتحطيه على ميه مثلا على الرخامه على طول، لا لازم، ما ينفعش تحطيه على الرخامه مباشره، لازم تحطي حاجه على الرخامه، ولازم الرخامه تكون ناشفه جدا، يعني لازم تحافظي عليها قد ما تقدري. وبالذات في الشتاء يا بنات، لان انت عارفين ان احنا اصلا في الشتاء الكوبايات بتفرقع مننا من غير اي سبب، يعني ممكن تحطي كده الميه السخنه تلاقي الكوبايه طرشقت منك. فخلينا متفقين ان احنا لازم نحافظ على حاجه. والفيديو بتاعنا كده يكون خلص لحد هنا، ويا رب اكون افدتكم، وانتظروني في فيديو جديد، وان شاء الله الفيديو جاي يكون قوي جدا. وقولوا لي برضو عايزين تعرفوا ايه تاني، تستفسروا عن ايه، وانا برضو هرد عليكم، وهرد عليكم يا بنات بفيديوهات. وبرضو قولوا لي ايه رايكم في الموضوع ده، ان انا ارد عليكم بفيديو احسن ولا ارد عليكم بالكلام. فبرضو قولوا لي الموضوع دوت. وعايزاكم بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم اي فيديو انا بنزله جديد. وباي باي.